السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 6 في لي زيفي دو كوميرس. من بعد ما شفنا لا كرياسيون دو ليفي دو كوميرس، شفنا لوندوسمون، شفنا لي سكونت. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لونكيسمون ديال ليفي دو كوميرس. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا l'encaissement ديال ليفي دو كوميرس. Généralement, lorsque l'effet de commerce arrive à son échéance, l'entreprise présente à son banquier pour l'encaissement. يعني جينيرالمون ملي واحد لي في دو كوميرس كيوصل ليشيونس ديالو، يعني كتوصل لا دات فاش غيتخلص، يعني وصلت ليشيونس ديالو، لونتربريز تتبريزونطي على لا بانكي باش يعطيها الفلوس. يعني كتقول البنكه هو لي في دو كوميرس شديتو عندي حتى وصلت ليشيونس، كتعطيك الفلوس ديالك. يعني هاد الحاله كيكون عندي واحد لونتربريز وعندها واحد لا بانك ديالها، وهذا الشيء في ليشيونس، يعني ماشي بحال لي سكونط كما قلنا. لي سكونط هو افون ليشيونس، يعني قبل ما يوصل ليشيونس. انا في ليشيونس ملي يوصل ليشيونس، يعني لي في اريفي ا سون اشيونس، انا كتكون عندي البنكه ولا لوتيير. يعني هذاك لوتيري، يعني بالنسبه لهذاك لوتيير، عفوا هذاك اللي خاص يعطي الفلوس، يمكن يخلص هذاك لو بينيفيسيي، خاصو يخلص لو بينيفيسيي يعني لوتيير. يعني في لونكيسمون عندك جوج الحالات، يا اما كتدير لوتيير ديالك كيصرف لك الفلوس، يا اما كتدير البنكي كتصرف لك الفلوس. يعني كتاخد هذاك لي في دو كوميرس ديالك كتديه سوا لا بنك ولا سوا لوتيير، كتعطيه لي في دو كوميرس وكيعطيك الفلوس ديالك حيت توصل ليشيونس وكتشد الفلوس ديالك. الفرق هنا ملي كتعطيه لا بنك وملي كتعطيه لوتيير، ملي كتعطيه لا بنك خاصها تخلصها دي كوميسيون على لو سيرفيس روندو. اما لوتيير ما كتخلص ليه والو، كدير لي في كتعطيه لي في كيعطيك الفلوس ديالك. انا فين كاين الفرق؟ يعني لونكيسمون دي لي في دوميسيلي. شنو هو دوميسيلي؟ يعني في لا دوميسيل ديال لا بنك engendrer des frais pour l'entreprise. La banque perçoit en commission de l'encaissement ou en rémunération du service. يعني l'entreprise ملي كتدير لي في لا بنك كتخلص دي كوميسيون، ولكن ملي كدير عند لوتيا ما كتخلص والو. هنا كتخلص دي كوميسيون فقط وما كتخلصش دي زانتيري، بحال الحاله ديال لي سكونت كتخلص دي كوميسيون وكتخلص لانتيري. هنا كتخلص فقط دي كوميسيون ولا تيفيا سور لي كوميسيون. وفي البراتيك في البراتيك واحد اللي فيه باش تقبلوا لك البنكه خاص دير لها لا دوميلياسيون. يعني باش دير لها دوميلياسيون يعني دير فيه انه يدير له الخلاص في لا بنك باش انها تستفد في لي زانتيغي، سينو ما غادي تستافدوا له من هذاك لي في دو كوميرس. سي بون. دابا نشوفوا لو تريتمون كونطابل اللي كنديرو في هذه الحاله ديال l'encaissement ديال لي في دو كوميرس. عفوا هنا l'encaissement ماشي لي سكونط، l'encaissement ديال لي في دو كوميرس. هنا كاين عندنا جوج ديال ليطاب. لو بروميير ايتاب هو لا روميز ا l'encaissement، يعني كنحطوه في l'encaissement، كنجيبو هذاك لي في دو كوميرس وكنعطيوه لا بنك ديالنا. في هذه الحاله كنديروا كنديبيتو لو كونط 51 13 اللي هو ايفي ا انكيسير او ا l'encaissement، وكنديروا في الكريدي لو كونط 34 25 اللي هو كليون ايفي ا ريسوفوار. هنا لا بروميير ايتاب، يعني لو في دو كوميرس ما كتزيدش وكتخلص فيه ديريكت بحال لوجيك كتحطو كتعطيك لوجيك ديالي كيعطيك الفلوس. كتعطيه سميتو كتعطيه لي في دو كوميرس، كتسنى واحد الوقت حتى كيقبلوه كيعطوك الفلوس. هذا الشيء بالنسبه لا بنك. ومن بعد كيصيفطوا لك واحد لا ريسبسيون دو لافي دو كريدي، يعني بدل ان الفلوس دخلوا لا بنك. كاين عندنا جوج ديال لي زافي، لافي دو ديبي و لافي دو كريدي. لافي دو كريدي يعني ان دخلوا لك الفلوس لا بنك، لافي دو ديبي يعني خرجوا لك الفلوس من الكونط بنك ديالك. ملي كيوصلك لافي دو كريدي يعني ان لا بنك قبلت هذاك لي في دو كوميرس وما فيه حتى شي مشكله عطاتك الفلوس، هنا كنديبيتو لو كونط 51 41 اللي هو لا بنك، كنديبيتو لو كونط 61 47 اللي هو سيرفيس بانكير، وكنديبيتو كذلك 34 55 اللي هو تيفيا ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. بالنسبه لا تيفيا كنحسبوها على لا كوميسيون ولا على لي سيرفيس بانكير. وكنكريديتو لو كونط ايفي ا انكيسير او ا لونكيسمون. الا شفتي هذا الكونط ديال ايفي ا انكيسير او ا لونكيسمون كاين عندي هنا في الدي بي، وهنا كاين في الكريدي. الا درت واحد لو كونط شيماتيك يعني غادي يكون واحد لو كونط اللي هو سولدي. انا بالنسبه للحاله ديال لا بنك ملي كتصرفوا في لا بنك، اما ملي كتصرفوا عند لوتيير اوتوماتيكمون كتكريديتي كليون في الكريدي، كريديتي كليون اي في ريسوفوار، وكدير في الديبي هذاك لو كونط دو تريزور باش تخلصي سوا لا بنك سوا لا كيس. سي بون. ندير واحد اكزومبل باش تفهموا اكثر.
نشوفو دابا اكزامبل. هاد ليكزامبل هو عنده واحد لانتربريز نهار 17/3/2015 لانتربريز اكرم غومي à sa banque pour l'encaissement les faits، يعني دارت لا غومي à l'encaissement. هو داير واحد لي في النيميرو ديالو 67 تيغي سور سون كليون رشيد ليشيونس، يعني ليشيونس ديال هاد لي في دو كوميرس هو نهار 20/3/2015 ولا فالور نومينال ديالو هي 10000 درهم. هذه هي لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الثانيه هي 23/3/2015 il reçoit à sa banque l'avis de crédit، يعني في الاولى درت لا غومي، يعني غادي ندير لا كونطابيليزاسيون ديال لا غومي كما قلنا كنديبيتيو هذاك ايفي على لونكيسمون وكنكريديتيو ايفي كليون ا ريسوفوار بالنسبه لوبيراسيون ديال 17/3. وبالنسبه لوبيراسيون ديال 23/3 هو لافي دو كريدي، يعني غندير ليكريتور ديال لافي دو كريدي اللي غنديبيتي فيها لا بنك ولا سيرفيس بانكير او لو كونت ديال لا تي في ا وكنكريديتي لو كونت ديال ايفي ا لونكيسمون. سي بون. بالنسبه هنا قال له بالنسبه لي كوميسيون كاين دي كوميسيون ديال 10 دراهم ولا تي في ا في لي زوبيراسيون فينانسيير هي 10%. بالنسبة للopération ديال 25/3/2015 il a encaissé directement auprès de son client خالد، يعني هنا ما داتوش للبنكة، داتو عند الكليون ديالو خالد، حيت هنا كليون حيت لو بي ا اوردر. بالنسبة لو بي ا اوردر لي كليون اللي كيخلصوا نيميرو 13 سوسكري بار سو ديرنيير نهار 15/2/2015 وعنده واحد لا فالور نومينال ديال 7500 درهم. يعني الترافاي فالي غنديرو هو نديرو لانغوجيسترمون ديال هاد لي زوبيراسيون عند اكرم. سي بون. هنا قبل ما دوز عندنا لا كوريكسيون تقدر تخدم هاد ليكزارسيس بوحدك، دوز معاه شي شويه باش تفهم اكثر. دابا نمشيو ندوزو لا كوريكسيون ديال هاد ليكزامبل. نبداو في لوبيراسيون الاولى اللي هي 17/3/2015. هي واحد لوبيراسيون ديال لا رومي ا ليسكونت، يعني لانتربريز دات لي في دو كوميرس حطاتو في البنكه باش دير ليه ليسكونت. هنا كما قلنا كنديبيتو لو كونت ايفي ا انكيسير او ا لونكيسمون وكنكريديتيو كليون ايفي ا ريسوفوار. سي بون. بالنسبه للنيميرو دو كونت ديالهم بالنسبه ايفي انكيسير او ا لونكيسمون اللي هو 51/13 و كليون ايفي ا ريسوفوار اللي هو 34/25 ونحطو لي مونطون ديال لي في. سي بون. ابخي ندوزو ليبراسيون الثانيه اللي هي نهار 23/3 اللي هو لافي دو كريدي، يعني ان الفلوس دخلوه عند اكرم. هنا كنديبيتيو لو كونت بانك وكنديبيتيو سيرفيس بانكير وكنديبيتيو كذلك ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. وبالنسبه للكريدي كنحط فيه ايفي ا انكيسير او ا لونكيسمون باش يتصولدا، حيت كاين عندي هنا في الديبي وحطيتو دابا هنا في الكريدي باش يتصولدا. بالنسبه للنيميرو دو كونت ديالهم لا بنك اللي هو معروف اللي هو 41 51 41، لي سيرفيس بانكير اللي هو 61 47 و ايتا تي في ريكوبيرابل بيان سور سور شارج اللي هو 34 55 جوج. و بالنسبه لي في انكيسير او الانكيسمون اللي هو 51/13. بالنسبه لا بنك كنحط فيها هذاك لو مونطو اللي غادي يشيط لانتربريز، يعني هذاك الشيء اللي غتربح لانتربريز من هاد لي في، حيت غادي تخلص دي كوميسيون ديال 10 دراهم وغادي تخلص واحد لي تي في سور هاد لي كوميسيون اللي هو 10% ديال 10 دراهم اللي هو 1 درهم. داكشي علاش لانتربريز ما غاديش تشد هذاك لا فالور نومينال ديال لي في، انما غادي تنقص ليها لي سيرفيس بانكير ولا تي في سور لي سيرفيس بانكير. بالعكس ديال كما شفنا في الحاله ديال ليسكونت كانوا عندنا كذلك دي زانتيغي، هنا ما كاينش دي زانتيغي حيت لانتربريز ما شداتش الفلوس حتى الوقت اللي خاصها تشد فيها الفلوس، يعني ما شداتهمش قبل الوقت. سي بون. بالنسبه لي في انكيسيون الانكيسمون كنحطو فيه 10000 درهم. وبالنسبه للوبيراسيون الثالثه اللي هي 25/3 لان بالنسبه اكرم مشى تخلص من واحد لو بي ا اوردر ديريكتومون من واحد لو تيير، يعني ما داش البنكه دا ديريكت لواحد لو تيير. هنا كنديرو في الديبي لو كيس حيت تخلص اون اسبيس. و بالنسبه للكريدي كنحطو كليون ايفي ا ريسوفوار، يعني ما كندوزوش مع دوك دو زيتاب، كنديرو ديريكت في الديبي لو كونط تريزور باش تخلصنا، و في الكريدي كليون ايفي ا ريسوفوار. لي نيميرو دو كونط ديالهم بالنسبه لو كيس هو 51 61، بالنسبه كليون ايفي ا ريسوفوار اللي هو 34 25 ونحطو لو مونطو ديال ليفي اللي هو 7500. غنكونوا ساينا هاد البارتيه ديال
لونكيسمون ديال لي في ان شاء الله نكملوا في لو بارتي الجايه ونشوفوا لانتيسيدونس دو بيمون، يعني ملي كتمشي تخلص من واحد لي في وما كتلقاش الخلاص، يعني كيكون واحد المشكل هنا. نشوفوا ان شاء الله هاد الحالات في الفيديو الجاي. بون كوراج لعامكم، ما تنساوش ديروا جيم الفيديو وديروا ابوني لاشين باش يوصلكم ان شاء الله ديما الجديد. او بون كوراج الله يعاونكم.